أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. يعرف يوم 23 مارس آذار في الجماعة الإسلامية الأحمدية بيوم المسيح الموعود، وكان يوم أمس 23 مارس آذار. نحن سعداء بأن الله تعالى قد وفقنا للإيمان بإمام الزمان المسيح الموعود عليه السلام الذي بعثه الله تعالى بناء على وعده وموافقا لنبوءات النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. ولقد أخذ حضرته عليه السلام من المخلصين البيعة الأولى في لوديانا بتاريخ 23 مارس آذار 1899، وهكذا تمت إقامة جماعة المخلصين. إن الآيات القرآنية من سورة الجمعة التي تلوتها آنفا تنبئ عن بعثة الخادم الصادق للنبي الأكرم صلى الله عليه وسلم، وعن إقامة جماعة عن طريقه. وهناك آيات أخرى أيضا في القرآن الكريم تخبر عن بعثة المسيح الموعود عليه السلام، كما أن الأحاديث النبوية أيضا تتضمن نبوءات عن مجيء المسيح الموعود عليه السلام. أقدم الآن باختصار وبكلمات المسيح الموعود عليه السلام شرح هذه الآيات من سورة الجمعة وما ورد عن مجيء هذا الموعود من علامات ونبوءات مختلفة. ثم إعلان حضرته عن دعواه. يقول المسيح الموعود عليه السلام في تفسير هذه الآية: إن مغزى هذه الآية أن الله تعالى هو الذي أرسل رسولا في زمن كان الناس فيه قد صاروا عديم الحظ من العلم والحكمة، كذلك العلوم الحكمية الدينية التي تكتمل بها النفس
وتصل النفوس الإنسانية كمالها في العلم والعمل كانت قد اختفت نهائياً، أي تلاشت جميع جوانب إصلاح النفس، وكان الناس ضالين، أي كانوا قد ابتعدوا كثيراً عن الله عز وجل وصراطه المستقيم. ففي هذا الزمن أرسل الله عز وجل رسوله الأمي، فزكى ذلك الرسول نفوسهم وملأهم بعلم الكتاب والحكمة، أي أوصلهم إلى مرتبة اليقين الكامل بالآيات والمعجزات، ونور قلوبهم بنور المعرفة الإلهية. ثم قال عز وجل: هناك فئة أخرى ستظهر في الزمن الأخير، وسيكونون هم أيضا في الظلام والضلال بادي الأمر، وبعيدين عن العلم والحكمة واليقين. ثم يصبغهم الله عز وجل بصبغة الصحابة، أي سيرون كل ما رأى الصحابة، حتى يكون صدقهم ويقينهم كصدق صحابة ويقينهم. وقد جاء في الحديث الصحيح أن النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم كان قد وضع يده على كتف سلمان الفارسي عند تفسير هذه الآية وقال: لو كان الإيمان معلقا بالثريا لناله رجل من فارس، أي إذا ارتفع الإيمان إلى الثريا أي إلى السماء فسوف يعيده رجل فارسي الأصل. ففي ذلك أشار إلى أنه سيولد في الزمن الأخير شخص فارسي الأصل. فالزمن الذي ورد بحقه أن القرآن سوف يرفع فيه إلى السماء لهو زمن المسيح الموعود عليه السلام، أي إذا ارتفع الإيمان والقرآن إلى السماء، وهذا يعني أنه توقف العمل به، فاعلموا أنه زمن بعثة المسيح الموعود. وهذا فارسي الأصل هو الذي يسمى مسيحا موعودا، لأن الهجمة الصليبية التي ينبغي أن يأتي المسيح الموعود عليه السلام لمنعها هي هجمة على الإيمان. وكل هذه الآثار وردت بحق الهجمة الصليبية، وقد ورد أن تلك الهجمة ستؤثر سلبيا في إيمان الناس كثيرا، وهذه الهجمة نفسها تسمى بكلمات أخرى هجوم الدجال. وقد ورد في الآثار أنه عند هجوم ذلك الدجال سيترك الكثيرون من السفهاء الله عز وجل الذي لا شريك له، وسيفتر حب الكثيرين للإيمان، وستكون المهمة العظيمة للمسيح الموعود تجديد الإيمان، لأن الهجوم سيكون على الإيمان. وثابت من حديث لو كان الإيمان عند ثريا المتعلق برجل من فارس أن ذلك الرجل الفارسي سيأتي لإقامة الإيمان من جديد. فإذا كان زمن المسيح الموعود والرجل فارسي الأصل واحدا ومهمتهما واحدة، أي إقامة الإيمان مرة أخرى، فقد ثبت يقينا أن المسيح الموعود هو نفسه الرجل الفارسي الأصل، وجماعته مصداق آية وآخرين منهم لما يلحقوا بهم. ومعنى هذه الآية أن الفائزين بالهداية والحكمة بعد الضلال الكامل ومشاهدي معجزات النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم وبركاته فئتان فقط. أولاهما صحابة النبي رضي الله عنهم الذين كانوا قبل بعثة النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم في ظلام دامس، وبعده حظوا بزمن النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم بفضل من الله عز وجل، وشاهدوا المعجزات بأم أعينهم، ولاحظوا النبوءات، وأحدث اليقين في نفوسهم تغييرا كأنهم بقوا أرواحا فقط. أما الفئة الثانية المثيلة للصحابة بحسب الآية المذكورة آنفا فهي جماعة المسيح الموعود، لأن هذه الجماعة أيضا ستتمكن من مشاهدة معجزات النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم كالصحابة، وتحظى بالهداية بعد الظلام والضلال. فحين متعت هذه الجماعة بثروة منهم في آية وآخرين منهم، أي وهبت لهم نعمة مماثلة الصحابة، ففي ذلك إشارة إلى تلك المماثلة، أي كما رأى الصحابة رضي الله عنهم معجزات النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم وشاهدوا تحقق النبوءات سيرونها هم أيضا.
وأما الزمن الوسطى فلن يفوز بهذه النعمة على وجه الكمال. فهذا ما حدث في هذه الأيام، حيث انفتح باب معجزات النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى بعد مضي 13 قرنا، وشاهد الناس بأم أعينهم حدوث الخسوف والكسوف في رمضان تحقيقا لحديث الدارقطني وفتاوى ابن حجر، أي قد انخسف القمر والشمس في رمضان، وكما كان قد ورد في الحديث قد انخسف القمر في أولى ليالي الخسوف، بينما انكسفت الشمس في وسط أيام كسوفها، وذلك في زمن وجد فيه من يعلن بأنه المهدي. وهذا الوضع لم يظهر قط منذ خلق السماوات والأرض، لأنه إلى الآن لم يقدر أحد على الإتيان بنظيره من التاريخ، أي لم يستطع أحد أن يثبت من التاريخ أنه قد حدث مثل هذا سابقا. فكانت معجزة النبي صلى الله عليه وسلم ورآها الناس بأم أعينهم. ثم طلع المذنب ذو السنين أيضا، الذي ورد أنه سيطلع في زمن المهدي والمسيح موعود عليه السلام، وقد رأى الآلاف من الناس طلوعه، كما شاهد مئات الألوف من الناس نشوب النار في جافا. وكذلك قد شاهد الجميع بأم أعينهم تفشي الطاعون والمنع من الحج، كما كان الصحابة رضي الله عنهم رأوا الآيات. فإن صنع القطار وتعطل العشار كان على نحو مذكور من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم التي شوهدت في هذا الزمن. ولهذا السبب قد نادى الله عز وجل هذه الجماعة الأخيرة بكلمة منهم لكي يشير إلى أنهم أمثال الصحابة في معاينة المعجزات. تدبروا بمعنى من الذي غير فائز بزمن منهاج النبوة خلال 13 قرنا. إن جماعتنا التي خلقت في هذا الزمن تشابه جماعة الصحابة رضي الله عنه من نواح عديدة، فهم يرون المعجزات والآيات كما رآها الصحابة رضي الله عنهم، بل يرونها اليوم أيضا. هم يكسبون النور واليقين نتيجة رؤيتهم آيات الله عز وجل وتأييداته المتجددة، كما تمتع به الصحابة رضي الله عنهم. هم يتحملون في سبيل الله عز وجل صدمة استهزاء الناس بهم وضحكهم عليهم ولعنهم وطعنهم وأنواع الإيذاء والبذاءة وقطع الرحم، كما تحمل الصحابة رضي الله عنهم. والحالة نفسها سائدة اليوم أيضا، فهم يتمتعون بالحياة الطاهرة نتيجة ظهور آيات الله البينات والتأييدات السماوية وتعاليم الحكمة، كما تمتع بها الصحابة رضي الله عنهم. ونماذج هذا الأمر كثيرة لا تحصى. كثيرون منهم يبكون في الصلاة ويبلون مساجدهم بالدموع، كما كان الصحابة رضي الله عنهم يبكون. كثيرون منهم يرون رؤى صادقة ويتشرفون بالإلهام الإلهي، كما كان الصحابة يتشرفون به. وكثيرون منهم ينفقون أموالهم التي كسبوها بالجهد على جماعتنا ابتغاء مرضات الله فقط، كما كان الصحابة رضي الله عنهم ينفقون. وستجدون كثيرا منهم يذكرون الموت، وستجدونهم حلماء القلوب ومتحلين بالتقوى الصادقة، كما كانت سيرة الصحابة رضي الله عنهم. فهي جماعة الله عز وجل الذي يتكفلهم ويطهر قلوبهم يوما بعد يوم، ويملأ صدورهم بالحكمة الإيمانية، ويجذبهم إليه بآيات سماوية كما كان يجذب الصحابة. باختصار، تتصف هذه الجماعة بجميع الصفات التي تستنبط من القول وآخرين منهم، وكان حقا أن يتم قول الله عز وجل في يوم من الأيام. وقال عليه السلام: وفي آية وآخرين منهم، إشارة أيضا إلى أنه كما تشابه جماعة المسيح الموعود عليه السلام هذه جماعة الصحابة رضي الله عنه، كذلك فإن إمام هذه الجماعة هو الآخر يماثل النبي صلى الله عليه وسلم ظليا، كما قد بين النبي صلى الله عليه وسلم نفسه في وصف المهدي أنه سيماثله صلى الله عليه وسلم.
وتجتمع فيه مماثلتان، إحداهما للمسيح عليه السلام ونظرا إلى ذلك يدعى المسيح، والثانية للنبي صلى الله عليه وسلم ونظرا إلى ذلك يدعى المهدي. وإشارة إلى ذلك قد ورد أن جزءا من جسمي سيكون على هيئة إسرائيلية والجزء الثاني على هيئة عربية. وكان المسيح قد بعث في زمن كانت الملة الموسوية تعيش فيه وضعا خطيرا بسبب هجمات الفلاسفة اليونانيين، إذ كانت تعاليم التوراة وأنباؤها ومعجزاتها عرضة لهجمة شديدة. وكان وجود الله عز وجل أيضا قد عد بحسب أفكار أهل اليونان كأنه مختلط المخلوق وليس مدبرا بالإرادة، أي أن الله تعالى مثل المخلوقات الأخرى ولا يملك القدرات كلها وليس فعالا لما يريد. كما كانت سلسلة النبوة هدفا للاستهزاء والسخرية، لهذا أراد الله عز وجل ببعثة عيسى عليه السلام الذي جاء بعد موسى ب14 قرنا أن يقيم الشهادة على صحة النبوة الموسوية وصدق تلك السلسلة من جديد، ويرمم البناية الموسوية بتأييدات وشهادات سماوية جديدة. وكذلك تماما كان الهدف من بعثة المسيح الموعود عليه السلام الذي بعث لهذه الأمة على رأس القرن الرابع عشر أن يصد أنواع الهجمات التي شنتها الفلسفة والدجالية الأوروبيتان على الإسلام وكفرهم برسالة النبي صلى الله عليه وسلم ونبوءاته ومعجزاته، واعتراضهم على تعاليم القرآن الكريم، واستهزائهم ببركات الإسلام وأنواره أشد الاستهزاء، ويجعل النبوة المحمدية على صاحبها ألف سلام تشرق ثانية على طلاب الحق بتصديقه وتأييده لها. وهذا هو السر في نزول وحي الله عز وجل علي قبل 17 عاما في هذا الخصوص، وقد سجل في كتاب البراهين الأحمدية ونشر في مئات الألوف من الناس، وقد ترجم المسيح الموعود عليه السلام هذا الإلهام بنفسه ترجمة تفسيرية كالآتي: اخرج واظهر لأن وقتك قد اقترب، وحان أن يخرج المحمديون أي المسلمون من الحضيض وتوضع أقدامهم على منارة عالية محكمة البنيان. ثم قال الله عز وجل: إن محمدا سيد الأنبياء ومطهر مصطفى، إن الله يصلح كل أمرك ويعطيك كل مرادتك، رب الأفواج يتوجه إليك. كذلك يري الآيات ليثبت أن القرآن كتاب الله وكلمات خرجت من فوهه، ولتتدبروا جيدا وتعرفوا ما هي غاية آياتي. هذا كلام الله تعالى للمسيح الموعود عليه السلام، ويقول عليه السلام: لقد بينت قبل قليل أنه من أجل تحقيق هذا الهدف نفسه كان قد بعث عيسى عليه السلام، أعني لكي يصدق بآيات جديدة التوراة التي كذبت. وللهدف نفسه قد أرسلني الله عز وجل ليثبت للغافلين صدق القرآن الكريم من خلال آيات جديدة. وإلى ذلك أشار الوحي الإلهي أن قدم المحمديين وقعت على منارة عالية متينة البنيان، والإشارة نفسها تكمن في الإلهام الآخر الوارد في البراهين الأحمدية، عني الرحمن علم القرآن لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم ولتستبين سبيل المجرمين، قل إني أمرت وأنا أول المؤمنين. المراد من ولتستبين سبيل المجرمين ولكي تقام الحجة على المجرمين. ثم قال الله عز وجل: قل إني مأمور من الله عز وجل وإني أول من آمن. ثم يقول عليه السلام: وإن قال أحد إن عيسى حين بعث لتصديق التوراة كان نبيا، فما قيمة شهادتك إزاء شهادته؟ إذ يجب أن يكون هنا أيضا نبي لتصديق القرآن. أي لو قال المعارضون
قد أرسل الله عيسى لتصديق التوراة نبيا، فبأي صفة جئت أنت لتصديق القرآن الكريم؟ فجواب ذلك أنه قد سد باب النبوة التي ترسي سلطتها هي، أي النبوة المستقلة التي تكون مع شريعة. إذ يقول الله عز وجل: ولكن رسول الله وخاتم النبيين، كما قد ورد في الحديث: لا نبي بعدي. ومع ذلك قد ثبتت وفاة المسيح عليه السلام قطعا بالنصوص القطعية، فالأمل في عودته إلى هذا العالم غاية لا تدرك، أي القرآن والحديث كلاهما يؤكد ذلك. كما أن وفاة المسيح ثابتة، لذا فالأمل في عودة المسيح عليه السلام باطل. ولو جاء نبي آخر قديما كان أو جديدا، فكيف يمكن أن يبقى نبينا خاتم الأنبياء؟ أي لو جاء نبي سوف يخرج من نطاق ختم نبوة النبي صلى الله عليه وسلم، غير أن باب وحي الولاية والمكالمات الإلهية لم يوصد. فما دامت الغاية المنشودة ليست إلا تصديق دين الحق بآيات جديدة وإصدار شهادة على الدين الصادق، فإن الآيات الإلهية على درجة واحدة، سواء ظهرت على يد نبي أو ولي، لأن مظهرها واحد. فمن منتهى الجهل والحمق الظن بأن تأييد سماوي الذي يظهر الله عز وجل على يد نبي وبواسطة نبي يكون أكثر قوة وشوكة من التأييد الذي يتحقق على يد ولي. بل الحق أن بعض الآيات تظهر لتأييد الإسلام في زمن لا يكون فيه أي نبي ولا ولي، مثل آيات تدمير أصحاب الفيل، أي أن هذا جواب اعتراضكم بأنك لست نبيا، لذا فكيف جئت لتصديق القرآن ثانية؟ إذا كان النبي لا يمكن أن يأتي، فإنكم تسلمون أن الولي يمكن أن يأتي. وحتى وإن لم يكن هناك ولي، فإن الله تعالى يري آياته، كما أرى آية هلاك أصحاب الفيل. ومن المسلم به أن كرامة الولي تعد معجزة للنبي المتبوع نفسه الذي يتبع الولي. فما دامت الكرامة أيضا معجزة، فالتفريق بين المعجزات لا يليق بالمؤمنين. وبالإضافة إلى ذلك فقد ثبت من الحديث الصحيح أن المحدث أيضا يندرج في قائمة المرسلين من الله كالأنبياء والرسل. فاقرأوا بتدبر القراءة الواردة في البخاري: وما أرسلنا من رسول ولا نبي ولا محدث. كما جاء في حديث آخر: وعلماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. وقد صدق صوفية صحة هذا الحديث بناء على مكاشفاتهم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا يغيبن عن البال أنه قد وردت بحق المسيح الموعود عليه السلام في صحيح مسلم كلمة النبي، وذلك مجازا واستعارة. لقد قدم عليه السلام أولا الدليل المتعلق بالولي، ثم قدم الدليل الثاني بأنه قد ورد في حق المسيح الموعود كلمة النبي في الحديث الشريف. ولهذا السبب قد استخدم الله عز وجل مثل هذه الكلمات بحقي أيضا في البراهين الأحمدية. منها هذا الإلهام هو الذي أرسل رسوله بالهدى. فالمراد من رسول هنا هذا العبد، أي المسيح الموعود عليه السلام. ورد في البراهين الأحمدية إلهام جري الله في حلل الأنبياء، ومعناه رسول الله في حلل الأنبياء. ففي هذا الإلهام سميت رسولا ونبيا أيضا. فعد الإنسان الذي سماه الله عز وجل نفسه بهذه الأسماء رجلا من العامة لتجاسر شنيع، ولا يمكن أن تكون شهادات آيات الله ضعيفة بحال من الأحوال، سواء أظهرت عن طريق نبي أو محدث. فالحقيقة أن نبوة نبينا صلى الله عليه وسلم وفيضه هو نفسه يخلق مظهرا له ليشهد له. أما الولي أو كل من تخلل اسمه أو من كانت الآيات تظهر بواسطته فيكتسب الاسم مجانا،
فالحق أن الولي المصدق يتزين بجماله صلى الله عليه وسلم ولا يصح العكس. ثم يقول عليه السلام عن ادعائه: لقد بعثني الله عز وجل بتبليغ الحق والإصلاح، بعد أن نظر إلى حالة العصر الراهن ووجد الأرض مليئة بأنواع الفسق والمعصية والضلال، وذلك حين كان الناس قد اجتازوا القرن الثالث عشر ووصلوا إلى رأس القرن الرابع عشر. بدأت أنادي تنفيذا لذلك الأمر بين الناس عن طريق النشرات والخطب أنني أنا ذلك الشخص الذي كان سيبعث من عند الله عز وجل على رأس هذا القرن لتجديد الدين، ليعيد إلى الأرض الإيمان الذي كان قد ارتفع منها، وأجذب العالم بعون الله عز وجل. وبجذب يده هو عز وجل إلى الإصلاح والتقوى والصدق، وأصحح أخطاءهم العقدية والعملية. ولما مضت على ذلك بضع سنوات، كشف علي صراحة بالوحي الإلهي أن المسيح الذي كان موعودا لهذه الأمة منذ البداية، وأن المهدي الأخير الذي كان سينال الهدى مباشرة من الله عز وجل في زمن انحطاط الإسلام وانتشار الضلال، والذي كان مقدرا له عند الله أن يقدم تلك المائدة السماوية للناس من جديد، والذي بشر به رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل 13 قرنا، ما هو إلا أنا. ولقد تلقيت في ذلك مكالمات إلهية ومخاطبات رحمانية لم تترك بوضوحها مجالا للشك والريب، وكل وحي نزل علي كان يترسخ في القلب كوتد فولاذي. وكانت المكالمات الإلهية كلها مليئة بالنبوءات الإلهية العظيمة التي كانت تتحقق كفلق النهار. ثم قال عليه السلام: في زمن يتضاءل فيه نور معرفة الله تدريجا ويختفي أخيرا وراء آلاف الظلمات النفسانية، ويصطبغ معظم الناس بصبغة الإلحاد، وتمتلئ الأرض ذنبا وغفلة وتجاسرا، فإن غيرة الله عز وجل وجلاله وعزته تقتضي أن تتجلى على الناس من جديد. ولما اجتمعت هذه الأوضاع والعلامات في زمننا هذا، فقد أرسلني الله عز وجل وفق سنته القديمة على رأس القرن الرابع عشر لهذا التجديد للإيمان والمعرفة، وتظهر على يدي الآيات السماوية بفضله وتأييده، وتجاب أدعيتي بسبب مشيئته وحكمته، وتكشف علي أمور الغيب وحقائق القرآن ومعارفه، وتحلي الأمور المعقدة والمعضلات الشرعية ومشكلاتها. وإنني أقسم بالله الكريم العزيز الذي هو عدو الكذب ومهلك المفتري أني منه، وهو الذي قد أرسلني عند الضرورة تماما. لقد قمت بأمر منه عز وجل وهو معي عند كل خطوة لي، فلن يضيعني ولن يهلك جماعاتي حتى يحقق مشيئته بحذافيرها. فقد بعثني على رأس القرن الرابع عشر لتكميل النور، وخسف الشمس والقمر في رمضان تصديقا لي، وأظهر آيات بينات كثيرة على الأرض ما فيها كفاية لقناعة طلاب الحق، وهكذا أقام حجته. ثم يقول عليه السلام: إن من حق الآخرين أن يعترضوا ويقولوا: كيف يمكننا أن نقبل ادعاء كونك مسيحا موعودا؟ وما الدليل على ذلك أنك أنت المسيح الموعود؟ صحيح أن العصر يكفي لمعرفة الأمر والظروف مواتية وتظهر الآيات أيضا، ولكن مع كل ذلك كيف يتبين أنك أنت المسيح الموعود؟ فقال عليه السلام: جواب ذلك أن الله عز وجل قد جمع في شخصي وفي زمني وفي بلدي هذا الزمن والبلدة التي يثبت من القرآن الكريم والأحاديث
أن المسيح الموعود سيظهر فيها، كما جمع في شخصه الأفعال المتميزة التي عدت الغاية المنشودة من بعثة المسيح الموعود، والحوادث الأرضية والسماوية التي عدت علامات لظهور المسيح الموعود. إذن تظهر الحوادث والأمراض للأعيان، وتحدث الزلازل وتحقق الآية السماوية، وإن ادعاء أيضا موجود، ويظهر الله تعالى على يد آيات. فكيف تقولون إني لست ذلك المسيح الموعود؟ كل هذه الأمور المذكورة التي جمعها الله عز وجل في شخصي وفي زمني وفي بلدي تشكل دليلا على ذلك. وللإطمئنان أكثر فقد جعل التأييدات السماوية تحالفني، وذكر عليه السلام طلوع المذنب والكسوف والخسوف وتفشي الطاعون وحدوث الزلازل وأشياء أخرى كثيرة ضمن الآيات السماوية. ثم بين عليه السلام الاطلاع على تقدم الجماعة قبل الأوان، والآيات والتأييدات إلى جانب أمور كثيرة أخرى. وقد ألف حضرته عليه السلام كتبا ضخمة بهذا الشأن كما قلت من قبل، وأقدم بعضا منها فقط، حيث يقول عليه السلام: هناك آية عظيمة أخرى، وهي أنه قد ورد في البراهين الأحمدية قبل 23 عاما وحي من الله عز وجل، حيث قال عز وجل: إن الناس سيسعون للقضاء على هذه الجماعة ويمكرون كل مكر، ولكني سأنميها وأكملها لتكون فوجا، وستكون لها الغلبة إلى يوم القيامة، وسأبلغ اسمك إلى أكناف الأرضين، وسيأتون من كل فج عميق، وتأتيك النصرة المالية من كل فج عميق، وسع مكانك لأن هناك استعدادا لذلك في السماء. لاحظوا الآن كم هي قديمة هذه النبوءة التي تحققت اليوم. إنها لآيات الله التي يراها أولو الأبصار، أما العميان فلم تظهر بحسب زعمهم أي آية إلى الآن. كما قلت من قبل إن لهذه الآية تفاصيل كثيرة، ولكني سأذكر هنا بعضا منها فقط. يقول المسيح الموعود عليه السلام عن الآيات العلمية والتأييدات: ذات مرة جاءني في قاضيان هندوسي لا أذكر اسمه، ثم قال: تذكرت الآن أن اسمه كان سوامي شوغن شندر، وقال: أريد أن أعقد مؤتمرا دينيا كان اسمه كما أعلن درموتسو، المؤتمر الأعظم للأديان، فاكتب مقالا حول ميزات دينك حتى يقرأ في المؤتمر. فاعتذرت عن ذلك، ولكنه أصر كثيرا على أن أكتب شيئا، ولما كنت أعلم يقينا أني لا أستطيع أن أعمل شيئا بقوتي، بل لا أملك القوة أصلا، ولا أستطيع أن أنطق بشيء دون أن ينطقني الله عز وجل، ولا أقدر على أن أرى شيئا إلا أن يريني الله عز وجل. دعوت الله تعالى أن يلقي في قلبي مضمون مقال يفوق جميع المقالات، فوجدت بعد الدعاء أن قوة نفخت في نفسي، وشعرت بحركة قوة سماوية بداخلي. وجميع الأصدقاء الذين كانوا موجودين عند ذاك يعرفون جيدا أني لم أكتب مسودة للمقال، بل أخذت القلم وكتبت كل شيء ارتجالا، وكنت أكتب بسرعة هائلة حتى تعذر على الناسخ نسخه بالسرعة نفسها. وحين أنهيت المقالة تلقيت من الله عز وجل وحيا جاء فيه: لقد فاق المقال. ملخص الكلام أنه حين قرئ المقال في المؤتمر كانت حالة من الوجد مستولية على المستمعين، وكانت أصوات الإعجاب والتقدير تتصاعد من كل حدب وصوب، حتى خرج بسرعة عفوية من فم هندوسي كان يترأس الجلسة: لقد فاق المقال جميع المقالات الأخرى.
وقد نشرت جريدة Civil and Military Gazette الصادرة في لاهور بالإنجليزية الشاهدة على تفوق هذا المقال. كذلك أدلت قرابة 20 جريدة أردية بالشهادة نفسها، وكان على ألسنة جميع الناس مع عداء المتعصبين أن المقال فاق الجميع. ولا يزال مئات من الناس يدلون إلى اليوم الشهادة نفسها، بل اليوم في العصر الراهن أيضا يقبل الناس الأحمدية بعد قراءته، أي فلسفة تعاليم الإسلام. باختصار، تحققت نبوءتي بشهادة كل فرقة وشهادة الجرائد الإنجليزية أن المقال قد فاق كل المحاضرات والمقالات. كانت هذه المبارزة مثل مبارزة موسى مع السحرة، إذ إن أصحاب الأفكار المختلفة قد قرأوا مقالات عن أديانهم، منهم المسيحيون وأتباع الهندوسية من فئة سناتن دهرم وآريا وبراهمو وسيخ أيضا، بالإضافة إلى بعض معارضين من المسلمين. فصنع الجميع حيات خيالية من عصيهم، ولكن لما ألقى الله تعالى بيد عصا صدق الإسلام أمامها على هيئة محاضرة مقدسة مليئة بالمعارف، صارت حية ولقفت الحيات الأخرى كلها. ولا يزال مقالي يذكر إلى اليوم بالمديح والثناء، فالحمد لله على ذلك. ثم يقول حضرته عليه السلام وهو يذكر نبوءة أخرى: هناك نبوءة قد ذكرت في البراهين الأحمدية، وهي: يا أحمد فاضت رحمة على شفتيك، أي يا أحمد قد أجريت على شفتيك عيون الفصاحة والبلاغة. فهذه النبوءة تتحقق منذ سنوات عدة، إذ قد ألفت كتبا كثيرة باللغة العربية البليغة الفصيحة، وعرضتها على المشايخ والمسيحيين، وأعلنت عن آلاف الربيات لمن يؤلف مثلها، فلم يقبل أحدهم ولم يبارزني أحد. أفهذا هذيان الإنسان أم آية من الرحمن؟ الناس يتحدثون وهم اليوم أيضا يفعلون ذلك، ولكنه لم يبرز أحدهم في ذلك الوقت. ثم ذكر حضرته عليه السلام آية لإجابة الدعاء، وهناك أحداث لا حصر لها، وأقدم لكم واحدة منها. فقد قال: الآية التي ظهرت في هذه الأيام هي استجابة الدعاء، ومثلها كمثل إحياء الموتى في الحقيقة. وتفصيل هذا الإجمال أنه كان هناك طالب اسمه عبد الكريم بن عبد الرحمن من حيدرباد دكن يدرس في مدرستنا، فشاءت الأقدار أن يعضه كلب مسعور، فأرسلناه إلى مدينة كسولي للعلاج، فعولج هناك بضعة أيام ثم عاد إلى قاديان. وبعد مرور بضعة أيام على ذلك بدت عليه آثار الكلب التي تظهر عادة إثر عضة كلب مسعور، فكان يرهب الماء، وصارت حالته خطيرة جدا. فرق قلبي كثيرا لهذا الشاب الغريب عن وطنه، وأشفقت كثيرا على هذا البعيد عن وطنه والفقير المسكين، فأصابني اضطراب كبير، وطرأت علي حالة خاصة للدعاء، فتوجهت إلى الدعاء بتركيز خاص، في حين كان الجميع يرون أن هذا الغريب سيموت خلال سويعات. فأخرجناه من دور الطلاب مضطرين، وأقمناه في غرفة منفصلة، واتخذنا الحذر الشديد. ثم أرسلنا برقية إلى الأطباء الإنجليز في مدينة كسولي، سألناهم فيها إذا كان له من علاج في هذه الحالة، فجاء الجواب منهم أن لا علاج في هذه الحالة. ولكن نشأ في قلبي لهذا الشاب الغريب الفقير اهتمام كبير، كما أصر أحبائي أيضا كثيرا على الدعاء له، لأنه كان جديرا بالرحم، لأنه غريب عن وطنه. وخفت أيضا أنه لو مات لكان موته في هذه الحالة البائسة مدعاة لشماتة الأعداء، وسوف يثير المعارضون والأعداء ضجة أني أدعي كثيرا أن دعواتي مجابة.
فتألم قلبي واضطرب اضطرابا شديدا من أجله، وحصل للدعاء له تركيز خارق لا يحصل من تلقاء نفسه بل بفضل الله تعالى فقط. وحين يحصل فإنه بإذن الله تعالى يبدي تأثيرا يكاد الميت يستعيد به الحياة، فتأثيره قوي لهذه الدرجة. باختصار، حصلت من أجله حالة الإقبال على الله عز وجل، وبلغ التركيز ذروته، واستولى الألم على قلبي بكل معنى الكلمة. عندها بدأت آثار ذلك التركيز تظهر على المريض الذي كان في حكم الميت في الحقيقة، فكان يرهب الماء ويهرب من الوضوء. أما الآن فقد بدأ طبعه يميل إلى تحسن، وقال بأني لا أخاف الماء الآن، فأعطي الماء وشربه دون أدنى خوف، بل توضأ به وصلى ونام طوال الليل نوما هادئا، وزالت عنه حالة الخوف والوحشة حتى شفي تماما خلال بضعة أيام. وألقي في قلبي فورا أن أعراض كلب التي أصابته لم تكن لتهلكه بل لكي تظهر آية من الله عز وجل. ويقول الخبراء في هذا المجال بأنه لم يلاحظ في الدنيا قط أن ظهرت أعراض الكلب على من أصيب بها بعضة كلب مسعور ثم شفي المريض من هذه الحالة. وأي دليل أقوى على ذلك من أن الخبراء في هذا المجال في مدينة كسولي، وهم الأطباء المكلفون من الحكومة بعلاج الكلب، قالوا بصراحة تامة ردا على برقيتنا إنه لا علاج له الآن. ثم قال حضرته عليه السلام عن آياته عن دوئي: إن الدكتور دوئي الذي كان يعيش في نظر أهل أمريكا وأوروبا عيش الرفاهية والإجلال مثل الملوك، أهلكه الله تعالى نتيجة مباهلتي ودعائي وأخضاع إلي عالما. واشتهر هذا الحدث في الجرائد المعروفة في العالم، وصار حديث عامة الناس وخواصهم بعد أن نال شهرة على نطاق عالمي. ثم قال حضرته عليه السلام: كذلك باهلني المولوي غلام دستگیر القسوري من طرف واحد، ودعا في كتابه أن يهلك الله الكاذب، فكانت المباهلة من طرف واحد، فهلك بنفسه بعد هذا الدعاء ببضعة أيام. ما أعظم هذه المعجزة للمشايخ المعارضين لو كانوا يفهمون. ثم يقول حضرته عن آية أخرى كيف أن تأييد الله يحالفه كل منصف عادل يستطيع أن يدرك بمطالعة كتاب المولوي غلام دستگیر القسوري كيف باهلني من تلقاء نفسه، ونشرها في كتابه فيض رحماني. وهذا المولوي نفسه الذي ذكر سابقا، ثم مات بعدها ببضعة أيام فقط. وكيف باهلني چراغ الدين الجموني من جانبه فقط، وكتب أن يهلك الله الكاذب منا، ثم هلك بالطاعون مع ابنيه بعد بضعة أيام. هذا كان شيخا ثانيا. ثم قال عليه السلام: إني لا أعبأ بالاعتراضات المختلفة التي يوجهها إلي قومي، إذ من الخيانة الكبيرة أن أترك سبيل الحق خوفا منهم. عليهم أن يتفكروا أن الله عز وجل قد وهب شخصا بصيرة من عنده، وأراه بنفسه السبيل وشرفه بمكالمته ومخاطبته، وأظهر لتصديقه آلاف الآيات، فأن له أن يعرض عن شمس الصدق والحق معتبرا ظنيات المعاندين شيئا يذكر. لا أستطيع أن أترك الحق متأثرا بما يقوله الناس، ولا أبالي أيضا بأن المعارضين من الداخل والخارج يبحثون عن عيوب فيا، لأن ذلك لا يثبت إلا كرامتي. أي بحثهم عن عيوبي إنما يثبت صدقي. كيف؟ لأنه لو كان في شخصي كل أنواع العيوب وكنت على حد قولهم ناقض العهد وكذابا ودجالا ومفتريا وخائنا وآكل الحرام وسببا للفرقة في القوم وفتانا وفاسقا وفاجرا
وأفتري على الله منذ 30 عاما تقريبا، وأسب الصالحين والصادقين، وليس في روحي إلا الشر والسيء والتصرفات الشائنة والأنانية. وفتحت هذا المتجر لخداع الناس فقط، ولا أؤمن بالله كما يزعمون والعياذ بالله، ولا عيب في الدنيا إلا وهو بي، ومع وجود عيوب الدنيا كلها في شخصي، ومع كون نفسي مليئة بكل أنواع الظلم، ومع أنني أكلت أموال الكثيرين بغير وجه حق كما يتهمونني، وشتمت الكثيرين الذين كانوا أطهارا كالملائكة، وساهمت في كل سيئة، وخداعي أكثر من كل واحد. فما السر في أنه قد هلك كل من بارزني من أصحاب السيرة الملائكية، مع أنني أنا السيء وصاحب السيرة السيئة والخائن والكذاب، وكل من باهلني دمره، وكل من دعا علي رد عليه دعوه، وكل من رفع ضدي قضية في المحكمة هزم. كانت جميع السيئات في، ولكن الله يهلك من كان يبارزني ويكتب لي النجاح. فما عجب هذه التهم التي توجه إلي. ولا تجدون في هذا الكتاب حقيقة الوحي نفسه أمثلة على إثبات كل هذه الأمور. لقد كتب عليه السلام أمثلة كثيرة في هذا الكتاب، لو قرأه أحد لوجد أمورا كثيرة وآيات كثيرة. قال عليه السلام: كان من المفروض أن أهلك أنا في تلك المواجهات، وأن تنزل الصائقة علي. يجب أن يكون المبدأ هو أن أهلك أنا بسبب وجود كل هذه السيئات في نفسي، بل لم تكن هناك حاجة أصلا لأن يبارزني أحد، لأن الله عز وجل بنفسه عدو للمجرمين. لو كنت مجرما لكان الله نفسه عدوا لي، لأن الله لا يريد الفساد في الدنيا. فبالله عليكم فكروا لماذا ظهرت النتيجة على عكس ذلك؟ لماذا هلك الأبرار أمامي وأنقذني الله عند كل مواجهة؟ ألا تثبت من ذلك كرامتي؟ يثبت بذلك أيضا صدقي. فالشكر لله تعالى على أن السيئات التي تنسب إلي إنما تثبت كرامتي. باختصار، هذه بعض الأمثلة التي قد سردتها عليكم من كلام المسيح الموعود عليه السلام. ليت المعارضين قرأوا كتب حضرته عليه السلام ورأوا تأييدات الله تعالى معه وآياته التي لا تشتمل على صفحات فقط، بل على كتب عديدة. ورأوا أيضا ضرورة الزمن، بل الحق أن المشايخ المعارضون أنفسهم يعترفون بأن هذا الزمن يدعو مصلحا ومهديا، ولكن بالرغم من ذلك ينكرون من بعثه الله تعالى، وإضافة إلى ذلك يضلون عامة المسلمين أيضا. لقد تحققت آيات سماوية ونبوءات الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكن رغم ذلك هؤلاء إنما يبكون لشقائهم ولا ينظرون إلى الحق. لو فهم المسلمون اليوم أن المسيح والمهدي المنتظر قد أتى، وهو المحب الحقيقي والخادم الصادق للرسول صلى الله عليه وسلم، وبيعته ضرورية بحسب أمر النبي صلى الله عليه وسلم، وبايعوه بكامل الوفاء، لا استطاعوا إثبات تفوقهم في الدنيا، وإلا سيظل حالهم كما هو الآن.
مع أنهم يمكنهم أن يجذبوا أفضال الله تعالى بعد إيمانهم بحضرته عليه السلام. هداهم الله ووهب لهم العقل. وعلى الأحمديين أن يدعوا لأنفسهم في شهر رمضان كما يدعوا لحماية الجماعة من كل شر، ويدعو للأمة المسلمة أيضا أن ينور الله بصيرتهم ويخرجهم من الظلمات ويهب لهم فهما ليعلموا أن الذي يفهم مقام ختم النبوة إنما هو ميرزا غلام أحمد القادياني المسيح الموعود عليه السلام وجماعته. وعلى الأحمديين الباكستانيين أن يدعوا لوطنهم أيضا، وللأحمديين المقيمين في باكستان أن يحمي الله تعالى الوطن من مثير الفتن والأشرار والقادة النفعيين. كذلك وادعوا للأحمديين في بوركينا فاسو أن يحفظهم الله تعالى من كل شر. واذكروا في داعياتكم أحمدي بنغلاديش بشكل خاص، لأنهم مهددين بشيء من الخطر كل يوم جمعة. ودعوا للعالم الأحمدي أيضا أن يحفظ الله تعالى كل أحمدي من كل شر ويثبت أقدامهم ويزيدهم إيمانا وإيقانا. ودعوا أيضا لحماية العالم من الدمار، فالظروف الحالية تشير إلى أن الدنيا بلغت شفا حفرة من النار، وتتقدم الحروب الظاهرة أيضا، وذلك أيضا سيتسبب في دمار. وقد بلغت السيئات الخلقية أيضا منتهاها، ويتركون الله عز وجل بحيث يخشى أن يثيروا غضب الله عز وجل فينزل عليهم عذابه. حفظ الله تعالى الأحمديين من كل شر ووفقهم لأداء واجباتهم وحقوقهم ويؤويهم إلى ملاذه حاميه من كل نوع من الآفات. وأعلن أيضا أن جريدة الفضل العالمية الأسبوعية فقد كانت تصدر مرتين في الأسبوع منذ فترة أصبحت جريدة يومية من الأمس 23 مارس آذار يوم الخميس. لذا على الناطقين باللغة الأردية أن يقرأوها ويشتروها ويشتركوا فيها بأكبر عدد. وفق الله تعالى الجميع ليستفيدوا منها، كما وفق كتابها ليكتبوا مقالات بمستوى أعلى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.